يا الله. السلام عليكم شباب. اول شي ما مشترك بالقناة يشترك حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. كناري شيرازي مثل ما شفت قرايته فاتح، يقرا بس مو full، يراد له اسبوع 10 ايام ان شاء الله يفول. سعره مناسب جدا، 20,000 بسعر الطيرة. وشكله كلش حلو. هسه اقرب لكم الكاميرا عليه. هذا شكل الطير من قرب. مكان بغداد الحسينية، والرقم مالته راح اخليه بالوصف مال المنشور، اللي يحب يشتري يتصل علي وان شاء الله ما قصر وياه. تحياتي.